السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديدة. توجور مع لي زاربر في الالغوريثميك اي ستركتور دو دوني. في لا فيديو هذه ان شاء الله راح نشوفوا لوتيليزاسيون دي زاربر، يعني واش هما الاستعمالات تاع لي زاربر في الانفورماتيك. Les arbres constituent un outil important qui est couramment utilisé dans de nombreuses applications. يعني لي زاربر وسيلة مهمة جدا نستعملوها في عدة مجالات ولا في عدة تطبيقات. Par exemple, واش نديرو بلي زاربر؟ لامبليمونطاسيون دي اس جي بي دي. اس جي بي دي واش هو ديجا؟ اس جي بي دي هو اختصار تاع سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني. تسمى لي سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني هادو باش نخدموهم نستعملو لي زاربر. داكور. اكزامبل تاع اس جي بي دي كيما اوراكل باغ اكزامبل، كيما اس كيو ال سيرفر، كيما ماي اس كيو ال. هادو كامل سي دي سيستيم دو جيستيون دو باز دو دوني. بون انا ما عنديش فكره اكزاكت كيفاش نستعملوا لي زاربر في لي اس جي بي دي، مي نقدر ندير تكهن يعني هكا معاكم، يعني انتويتيفمون نتكهنوا هكا، يعني واش يقدر يكون الاستعمال تاع لي زاربر في لي اس جي بي دي. حنا على بالنا بلي اون باز دو دوني واش فيها ديجا لو سيستيم واش فيه بليزيور باز دو دوني. اون باز دو دوني واش فيها بليزيور طابل. اون طابل واش فيها عندها اون ستركتور اي ان كونتوني. لا ستركتور واش فيها بليزيور شون، و لو كونتوني واش فيه بليزيور ليني. يعني باغ اكزومبل اذا كانت لا طابل سي دي زيتيديون، لو كونتوني راح يكون بليزيور زيتيديون، كل واحد بلي فالور تاعو، بالنون برينون دات نيسونس لي نيسونس ايتترا. وعندنا في لي شون في لا ستركتور في لي شون عندنا شاك شون عنده ان تيب اون تاي. باغ اكزومبل لو تيب شان دو كاركتير لا تاي تاعو 250 مثال. دونك فوالا هاد لي دوني هادو، هاد المعلومات هادو نقدروا ننظموهم سو فورم داربر. دونك الاربر تاعنا باغ اكزومبل اكزومبل برك، عندنا لو سيستيم في لا راسين، ومن بعد لتحت في هذا في النيفو زيرو. في النيفو ان تحته واش يجيو لي باز دو دوني، في النيفو اللي تحته يجيو لي طابل تاع شاك باز دو دوني. دونك شاك باز دو دوني عندها دي فيس، لي فيس هادوك هما لي طابل. شاك طابل عندها دو فيس نسميوهم باغ اكزومبل ستركتور و كونتوني. لا ستركتور لي فيس تاعها هما لي شون، و الكونتوني لي فيس تاعها هما لي ليني تاع والله لي زونجسترمون اللي كاينين في لا طابل هذيك. دونك هذا سي ان اكزومبل، هذا واش نقصدو بالامبليمونطاسيون ديال اس جي بي دي. قادر في لابراتيك يديروا هكذا ولا يديروا حاجه تشبه واش قلت لكم. ليسونسيال راكم تشوفوا باللي لورغانيزاسيون تاع ان اس جي بي دي فيه الداخل اون سورت دو داربر، يعني اون سورت دي هيرارشي. وين كاينه اي هيرارشي نقدروا نستعملوا لي زاربر تاع الالغوريثميك. داكور. دونك هذا لو بروميير اكزومبل. دوزيام اكزومبل لي زيكسبرسيون اريثميتيك. لي زيكسبرسيون اريثميتيك دوك نشوفوا عليهم ان اكزومبل. نستعملوهم ثاني لي زاربر في الانتيليجونس ارتيفيسيال. في الانتيليجونس ارتيفيسيال ما عنديش هكا اكزومبل في دماغي دوكا، مي عرفوا باللي في الانتيليجونس ارتيفيسيال نستعملوا لي زاربر اي سي نورمال. الانتيليجونس ارتيفيسيال سي ان دومين اللي نستعملوا فيه نيمبورت كال ستركتور دو دوني اللي تجي في بالكم، باسكو دومين لارج بزاف وعنده بزاف استعمالات. ليكزومبل اللي موراه لا ريبريزونطاسيون دي زاربر جينيالوجيك. بون لاربر جينيالوجيك كيما هذه باغ اكزومبل، هاوليك ان اكزومبل تاع اربر جينيالوجيك. واش عندنا في لاراسين؟ هذه هي لاراسين تاع الاربر. عندنا لو بير اي لا مير، يعني الاب والام ولا الجد والجده ولا كيما حبيتوا، المهم الاصليين. بون اربر جينيالوجيك بالعربيه كشغل الشجره العائليه. داكور. دونك هادو واش جابوا؟ هادو عندهم دو فيس، عندهم طفل وعندهم طفله. كي تزوجوا بيان سور جابوا الطفل هذا والطفله هذه، ومن بعد الطفل هذا تزوج مع الطفله هذه من عائله واحده اخرى، والطفله هذه بيان سور تزوجت مع الطفل هذا من عائله واحده اخرى. هادو كيف جابوا زوج، وهادو جابوا ثلاثه باغ اكزومبل. داكور. وهكذا. دونك هذه هي ريبريزونطاسيون تاع لاربر جينيالوجيك بلي زاربر تاع الالغوريثميك. دونك في لاراسين عندنا هادو
D'accord. Un autre exemple d'utilisation des arbres, c'est génomique. بون الصراحة أنا في جينوميك ما نفهمش بزاف، مي على بالي جينوميك هي حاجة تتعلق بالحمض النووي الأديان. دونك اللي عنده كاش اكزومبل ولا فاهم حاجة ولا يقدر يعطينا اكزومبل في لي كومونتير. أنا ما عنديش اكزومبل يعني في جينوميك صراحة. ليكزومبل اللي بعدو سي ديكوباج دان ليفر اون بارتي شابيتر سيكسيون باراغراف اتسيتيرا. هذه سهلة، هذه تقدروا نتوما وحدكم ديروا اكزومبل من راسكم بلي زاربر. عندكم ان ليفر واش فيه بليزيور شابيتر. ان شابيتر واش فيه بليزيور سيكسيون. اون سيكسيون واش يقدروا يكونوا فيها بليزيور سو سيكسيون، باسكو كاين لي سيكسيون اي لي سو سيكسيون. وشاك سيكسيون ولا سو سيكسيون واش فيها دي باراغراف. دونك هذه سي اون ايرارشي. دونك النيفو الاول عندنا الاسم تاع الليفر الا حبيتو، النيفو الثاني عندنا لي شابيتر، النيفو الثالث عندنا لي سيكسيون، النيفو الرابع عندنا لي سو سيكسيون، والنيفو الاخر عندنا لي باراغراف. فوالا. دونك هذا اكزومبل ساهل وباين. ليكزومبل اللي بعدو سي لي هيرارشي دو فيشي. عندكم في بيسي تاعكم لي فيشي راهم في هيرارشي. باغ اكزومبل عندكم سي فيه باغ اكزومبل 3 دوسي، مثلا دوسي 1 دوسي 2 دوسي 3، مثلا وين داوز مي فيشي مي دوكيمون اي حاجه اكزومبل. شاك دوسي فيه دي سو دوسي هو ثاني، وشاك دوسي من لي دوسي هذوك فيه دي سو دوسي، وقادر يكونوا فيه دي فيشي. لي فيشي هما لي فاي. لي فيشي في السيستم في سيستم دو جيستيون دو فيشي ولا في لي فيشي في الهيرارشي دو فيشي في الويندوز ولا في لينكس ولا في السيستم اللي راكم تخدموا به. لي فيشي هما لي فاي تاع الاربر، ولي دوسي هما لي نو اللي جايين في النص يعني. ولا راسين تاع الاربر واش هي لا بارتيسيون، ولا هي لا حبيتو لا بارتيسيون الاولى خلاص، ولا الدوسي الاول خلاص. فوالا. دونك عندكم في السيستم تاعكم اون هيرارشي دو فيشي ان اربر. داكور. دونك هادو كامل سي دي زيكزامبل دوتيليزاسيون تاع لي زاربر في الانفورماتيك. داكور. دوكا نشوفوا ان اكزومبل كونكري اللي هو لي زيكسبريسيون اريتميتيك. نشوفوا كيفاش نريبريزونتيو اون اكسبريسيون اريتميتيك بلي زاربر. فوالا. هاي ليكم ولا هاو ليكم ان اربر لي ريبريزونتي ليكسبريسيون اريتميتيك هذه ا فوا بي موان سي بلس دي. فوالا. هذه هي ليكسبريسيون اللي راح نريبريزونتيوها في الاربر هذا. الوغ واش هما لي كاركتيرستيك تاع ان اربر لي ريبريزونتي اون اكسبريسيون ريغوليير؟ او يقول لكم هنا دو كاركتيرستيك. الحاجه الاولى واش هي؟ الحاجه الاولى لي نو انتيريور لي الدوغري تاعهم سوبيريور ا زيرو سون دي زوبيراتور. واش هما لي نو انتيريور؟ لي نو انتيريور هما هذو كيما هذا وهذا، هذو سي دي نو انتيريور، يعني ما همش لا راسين وما همش لي فاي، باسكو هذه لا راسين وهذو لي فاي. لي نو انتيريور اللي عندهم دوغري سوبيريور ا زيرو تسمى ما همش لي فاي. داكور. ما همش لي فاي، سون دي زوبيراتور. داكور. هما دي زوبيراتور باسكو ما تلقاوش اوبيراتور في الاخر فاي، ما تلقاوش هنايا في لي فاي لي زوبيراتور ايطوال ولا بلوس ولا ديفيزيون ولا سوستراكسيون. داكور. دونك هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لي فاي اللي هما هذو الاخرين هذو سون دي نومبر او دي فاريابل. بون على بالنا بلي لي فاي الدوغري تاعهم ايكال زيرو. الدوغري يا اخي قلنا ديفينيسيون تاعو سي لو نومبر دو فيس. دونك لي فاي هذو النومبر دو فيس تاعهم ايكال زيرو. واش يكونوا سوا دي نومبر سوا دي فاريابل، سوا يكونوا دي فالور مثلا 10 15 7.5 ولا دي فاريابل اكس ايكغيك زد. في لو كا تاعنا لي فاريابل هما ا بي و سي و دي. داكور. دونك كيفاش نيفاليو هاد ليكسبريسيون ريغوليير باردون اكسبريسيون اريتميتيك. اكسبريسيون ريغوليير حاجه اخرى. دونك كيما تشوفوا هنايا في الكوتي هذا، في الكوتي هذا منا واش عندنا ا فوا بي، وفي الكوتي هذا اللي منا واش عندنا سي بلس دي. دونك هذه تخيلوها كي شغل ا فوا بي.
وهذه تخيلوها منك شغل سي بلس دي. وهنا واش عندنا موا. دونك هذا موا هنا راح نديرو الموا ما بين واش كاين منا اللي هو ا فوا بي واش كاين منا اللي هو سي بلس دي. تما راه يخرج لنا ا فوا بي موا سي بلس دي. داكور. تقدروا منا الشيء اللي منا نديروه انتر بارونتيز هكذا وهكذا. دونك هذه هي. دونك الاربر تاعنا راهو صحيح، راه يريبريزونتي ا فوا بي موا سي بلس دي. داكور. دونك هذا ان اكزامبل على la représentation des expressions arithmétiques بلي زاربر.